Voilà, j'espère que vous allez bien, j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير في une bonne santé. المهم، اول مرة ندير لكم فيديو بحال هكا في يوتيوب. هاد الفيديو هذا جيت باش نقول لكم فيه بلي انا غادي نرجع لليوتيوب قريبا، ترقبوا الفيديوهات ديولي. المهم، جيت ندير لكم هاد الفيديو هادي غير باش نقول للناس اللي مابونين عندي رانا غنرجع لليوتيوب، باش يبقاو كيتسناو الفيديو ديالي الجديد اللي غادي ندير لكم. صراحة عندي بزاف ديال les vidéos باغا نديرهم لكم، وما بغيتش نبدا لو حتى حاجة حتى نقول لكم. ندير هذا الفيديو هذا نسلم عليكم فيه ونقول لكم بلي راني غنرجع لليوتيوب باش تبقاو تسناو الفيديو ديالي الجاي. كيف ما قلت لكم، صراحة بلاش نقاد الكاميرا، درت اليوتيوب قبل رمضان باش نبقى نشارك معكم فيه بزاف د الحوايج، بزاف ديال الشهيوات تعلمتهم جدادين غادي يعجبوكم وغادي ينفعوكم في رمضان، وبزاف د الحوايج حتى هما جدادين غادي نشاركهم معكم، وغادي نبقى نوري لكم اليوم ديالي كيفاش كيدوز في الدار، شنو كندير فيه، زعما اليوم ديالي كيفاش كيدوز، زعما كلشي غادي نبقى نشارك معكم بزاف د الحوايج حتى هما، وغادي نبقى ندير لكم les vidéos. المهم، غادي نعطيكم نصائح على des produits، زعما غادي ندير لكم réaction ديال réaction تمشي على الهضرة ديالي، حيت الصراحة ما بقيتش كنعرف ندوي قدام الكاميرا، الهضرة كتخربق. المهم، بزاف د الحوايج غادي نبقى زعما نوري لكم des produits اللي ينفعوني على البشرة ديالي، des produits، المهم بصفة عامة les produits غادي نبقى ندوي لكم عليهم. غادي نرجع ندير لكم les masques، غادي نرجع ندير لكم العناية بالشعر، كلشي. مهم، كلشي كلشي كلشي. ايوا بغيت نقول للناس اللي كاينين عندي واللي توحشوني في يوتيوب، صراحة راه توحشت بزاف نجلس بحال هكا قدام الكاميرا ونبقى ندوي معاكم ونعاود ليكم ونبقى نشارك معاكم بزاف د الحوايج، حيت الصراحة دوك الايامات كانوا زوينين فاش كنت كندير يوتيوب. كنت كنحس ديما بلي راه عندي شي حاجة خاصني نديرها، كتبقاي ديما تفكري في les vidéos الجايين، حيت صراحة نتوما كنتو العائلة ديالي الثانية اللي كنشارك معاها بزاف د الحوايج وكنحس معاها بالفرحه، وكيعطوني بزاف ديال الحب وبزاف ديال الدعم اللي كيكونوا في les commentaires. براسي بلي كاين عندي بزاف ديال الناس كيبغيوني. المهم، دابا رجعت باش ندير لكم اليوتيوب وباغا نشارك معكم فيه كيف ما قلت لكم، وباغا نقول لكم juste تكتبوا لي في les commentaires شنو هو المحتوى اللي كيعجبكم، زعما باش الفيديو اللي غادي نبدا عطوني غير فكرة، حيت صراحة عندي بزاف ولكن داكشي مخربق. بغيت غير تقولوا لي في les commentaires زعما شنو النوع اللي كيعجبكم ديال الفيديو باش نرجع نديرو لكم. وهنا غادي نكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو، ما بغيتش نطول عليكم، بغيت نقول لكم بيزوات ليكم الى الفيديو الجاي، ما تنساوش les commentaires.